Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma kulli waliyika al-Hujjat ibn al-Hasan salawatuka alayhi wa ala abaihi fi hadhihi as-sa'a wa fi kulli sa'a waliyan wa hafidhan wa qawdan wa nasira wa dalila wa ayna hatta tuskinahu wa ardaka taw'a wa tumati'ahu fiha tawila bi rahmatika ya arhamar rahimin. Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. Inna anzallahu fi laylatil qadr wa ma adraka ma laylatul qadr laylatul qadri khayrun min alf shahr tanazzalul malaikatu war ruhu fiha bi'idhna rabbihim min kull amr salamun hiya hatta matla'il fajr. Sadaqallahu al-aliyul azim. Khudawand dar Qur'an Majid az shab-e qadr ba buzurgi yad karda va surah-e niz ba nam surah-e qadr nazil farmude ast. با توجه به آیات سوره قدر می توان به فضیلت های شب قدر پی برد. قرآن در شب قدر نازل شده است. عبادت و احیا در شب قدر معادل بیش از هزار ماه است. خیرات و برکات الهی در شب قدر نازل می شود. رحمت خاص خدا شامل حال بندگان می گردد. فرشتگان و روح در شب قدر نازل می گردند. در تمام سال شبی به خوبی و فضیلت شب قدر نمی رسد. شب قدر، شب نزول قرآن، شب فرود آمدن ملائکه و روح نیز نام گرفته است. عبادت در شب قدر برتر از عبادت هزار ماه است. در این شب مقدرات یک سال انسان ها و روزی ها، عمر ها و امور دیگر مشخص می شود. ملائکه در شب قدر بر زمین فرود می آیند نزد امام زمان اجل الله تعالی فرجه الشریف می روند و آنچه را برای بندگان مقرر شده برایشان عرضه می دارند. شب زندداری و تلاوت قرآن و مناجات و عبادت در شب قدر بسیار توصیه و تأکید شده است. از خداوند منان استدعا داریم که در این شب با عظمت طاعات و عبادات عمه عزیزان را مورد قبول درگاه خودش قرار دهد. انشاءالله که امشب در برنامه دوم از شب قدر در خدمت شما بزرگواران هستیم. شبی است که در این شب هم شب شهادت مولای متقیان است و هم شب قدر. علی امشب چرا بحری عبادت بر نمی خیزد؟ چرا شیر خدا از بحر طاعت بر نمی خیزد؟ خداجویی که از یاد خدا یک دم نشد غافل، چه رخ داد که از بحری عبادت بر نمی خیزد؟ از آن ضربت که بر فرق علی زد زاده ملجم، از آن ضربت که بر فرق علی زد زاده ملجم، یقین دارم که از جا تا قیامت بر نمی خیزد. به محراب دعا در خون شناور گشت شیر حق، دیگر بحر دعا آن ابر رحمت بر نمی خیزد. از همه عزیزان التماس دعا داریم. از برادر بزرگوارم جناب آقای محدث مداحی اهل بیت که پشت خط هستن خواهش میکنیم که برنامه ما را انشاءالله با نفس گرمشان شروع نماین و از دعای جوشن کبیر را انشاءالله امشب استفاده ببریم. اللهم صل على محمد
لآل محمد وأجل فرجهم. لا حول ولا قوة إلا العلي العظيم. حسبنا الله ونعم الوكيل، نعم المولى ونعم النصير. شب 21 ماه مبارك رمضان، شب شهادت آقا امیر المومنین. خوش باد اونایی که الان تو حرم با صفای آقا نشستن. اکثر ماه مبارک رمضان سپری شد وقت تنگ یالی. اللهم رب شهر رمضان الذي أنزلت فيه القرآن، افترست على عبادك فيه الصيام، صلى على محمد وآل محمد. فارزقني حج بيتك الحرام في يومي هذا وفي كل عام. واغفر لي تلك الذنوب العظام، فإنه لا يغفرها غيرك يا رحمن يا الله. یکی از دعاهایی که خیلی توصیه شده امشب در همه لیالی قبل، دعای سلامتی مولامون امام زمانمون. انشاءالله امشب به همه ما عنایت خاصی میکنن آقا جانمون. یبن الحسن، هر کجا نشستیم قبل از دعای جوشن کبیر این دعا رو با هم زمزمه کنیم. اللهم کن لولیک الحجت ابن الحسن صلواتك علیه و علیه في هذه الساعة وفي كل ساعة وليا وحافظا وقائدا وناصرا ودليلا وعينا حتى تسكنه أرضك تمام وتمتعه فيها طويلا برحمتك يا أرحم الراحمين. عمري كدم بدم أليمي قويا در حال نشاط و غم أليمي قويا همه آرزومون امشبینم. امنیس علی گفتم و انشاء الله تا آخر عمر هم علی میگویم، تا آخر عمر هم علی میگویم. تا ایشالله آماده بشیم دعای جوشن کبیر رو بخوانیم، همه با هم شب قدر شب رحمت و مغفرت، دستای خالیمون رو بالا بیاریم، در مرتبه صدا بزنیم به امیر المؤمنین الهی الاف
Elon yalaf, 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 Elon yalaf. الرحيم يا رب أسير من دل من در پناه توست بیتاب من قرار دلم یک نگاه توست چندان اسیر خواهش نفسم که غافلم از دست رفته را طلب بارگاه توست رو بر متاب از من آلوده ای کریم گوی دلم که قهر خدا از گناه توست گفتم ز بس که توبه شکستم شنیده ای در بسته ای و توبه شکن رو سیاه توست ما دوستان یوسف آل پیامبریم چشم انتظاری دل خسته گواه توست همه با هم دعای شریف جوشن کبیر را زمزمه می کنیم بسم الله الرحمن الرحیم اللهم إني أسألك باسمك يا الله يا رحمن يا رحيم يا كريم يا مقيم يا عظيم يا قديم يا عليم يا حليم يا حكيم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا سيد السادات يا مجيب الدعوات يا رافع الدرجات يا ولي الحسنات يا غافر الخطيئات يا معطي المسألات يا قابل التوبات يا سامع الأصوات يا عالم الخفيات يا دافع البليات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير الغافرين يا خير الفاتحين يا خير الناصرين يا خير الحاكمين يا خير الرازقين يا خير الوارثين يا خير الحامدين يا خير الذاكرين يا خير المنزلين يا خير المحسنين سبحانك يا لا
إلهي إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من له العزة والجمال، يا من له القدرة والكمال، يا من له الملك والجلال، يا من هو الكبير المتعال، يا منشي السحاب الثقال، يا من هو شديد المحال، يا من هو سريع الحساب، يا من هو شديد العقاب، يا من عنده حسن الثواب، يا من عنده أم الكتاب. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا حنان يا منان يا ديان يا برهان يا سلطان يا رضوان يا غفران يا سبحان يا مستعان يا ذا المن والبيان. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من تواضع كل شيء لعظمتي، يا من استسلم كل شيء لقدرتي، يا من ذل كل شيء لعزتي، يا من خضع كل شيء لهيبتي، يا من انقاد كل شيء من خشيتي، يا من تشققت الجبال من مخافتي، يا من قامت السماوات بأمري، يا من استقرت الأرضون بإذني، يا من يسبح الرعد بحمدي، يا من لا يعتدي على أهل مملكتي. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا غافر الخطايا، يا كاشف البلايا، يا منتهى الرجايا، يا مجزل العطايا، يا واهب الهدايا، يا رازق البرايا، يا قاضي المنايا، يا سامع الشكايا، يا باعث البرايا، يا مطلق الأسرى. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا ذا الحمد والثناء، يا ذا الفخر والبهاء، يا ذا المجد والثناء، يا ذا العهد والوفاء، يا ذا العفو والرضا، يا ذا المن والعطاء، يا ذا الفصل والقضاء، يا ذا العز والبقاء، يا ذا الجود والسخاء، يا ذا الآلاء والنعماء. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مانع يا دافع يا رافع يا صانع يا نافع يا سامع
يا جامع يا شافع يا واسع يا موسى سبحانك يا لا يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص خلصنا من النار يا رب يا صانع كل مصنوع يا خالق كل مخلوق يا رازق كل مرزوق يا مالك كل مملوك يا كاشف كل مكروب يا فارج كل مهموم يا راحم كل مرحوم يا ناصر كل مخذول يا ساتر كل معيوب يا ملجأ كل مطرود سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص خلصنا من النار يا رب يا عدتي عند شدتي يا رجائي عند مصيبتي يا مونسي عند وحشتي يا صاحبي عند غربتي يا ولي عند نعمتي يا غياثي عند كربتي يا دليلي عند حيرتي يا غنائي عند افتقاري يا ملجئي عند اضطراري يا معيني عند مفزعي سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص خلصنا من النار يا رب يا علام الغيوب يا غفار الذنوب يا ستار العيوب يا كاشف الكروب يا مقلب القلوب يا قبيب القلوب يا منور القلوب يا أنيس القلوب يا مفرج الهموم يا منفس الغموم سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا جليل يا جميل يا وكيل يا كفيل يا دليل يا قبيل يا مديل يا منيل يا مقيل يا مخيل سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص خلصنا من النار يا رب يا دليل المتحيرين يا غياث المستغيثين يا صريخ المستصرخين يا جار المستجيرين يا أمان الخائفين يا عون المؤمنين يا راحم المساكين يا ملجأ العاصين يا غافر المذنبين يا مجيب دعوة المضطرين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا الجود والإحسان يا ذا الفضل والامتنان يا ذا الأمن والأمان يا ذا القدس والسبحان
يا ذا الحكمة والبيان، يا ذا الرحمة والرضوان، يا ذا الحجة والبرهان، يا ذا العظمة والسلطان، يا ذا الرأفة والمستعان، يا ذا العفو والغفران، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوص الغوص، خلصنا من النار يا رب. يا من هو رب كل شيء، يا من هو إله كل شيء، يا من هو خالق كل شيء، يا من هو صانع كل شيء، يا من هو قبل كل شيء، يا من هو بعد كل شيء، يا من هو فوق كل شيء، يا من هو عالم بكل شيء، يا من هو قادر على شيء، يا من هو يبقى ويفنى كل شيء، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مؤمن يا مهيمن يا مكفن يا ملقن يا مبين يا مهذب يا ممكن يا مزين يا مولن يا مقسم، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في ملكه مقيم، يا من هو في سلطانه قديم، يا من هو في جلاله عظيم، يا من هو على عباده رحيم، يا من هو بكل شيء عليم، يا من هو بمن عصاه حليم، يا من هو بمن رجاه كريم، يا من هو في صنعه حكيم، يا من هو في حكمته لطيف، يا من هو في لطفه قديم، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا يرجى إلا فضله، يا من لا يسأل إلا عفوه، يا من لا ينظر إلا بره، يا من لا يخاف إلا عدله، يا من لا يدوم إلا ملكه، يا من لا سلطان إلا سلطانه، يا من وسعت كل شيء رحمته، يا من سبقت رحمته غضبا، يا من أحاط بكل شيء علمه، يا من ليس أحد مثله، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا فارج الهم، يا كاشف الغم، يا غافر الذنب، يا قابل التوب، يا خالق الخلق، يا صادق الوعد، يا موفي العهد، يا عالم السر، يا فالق الحب، يا رازق الأنام، سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث،
خلصنا من النار يا رب سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا علي يا غفي يا غني يا ملي يا حفي يا رضي يا زكي يا بديع يا قبي يا ولي سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من أظهر الجميل يا من ستر القبيح يا من لم يؤاخذ بالجريرة يا من لم يهتك السد يا عديم العاف يا حسن التجاوز يا واسع المغفرة يا باسط اليدين بالرحمة يا صاحب كل نجوى يا منتهى كل شكوى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا ذا النعمة السابغة يا ذا الرحمة الواسعة يا ذا المنة السابقة يا ذا الحكمة البالغة يا ذا القدرة الكاملة يا ذا الحجة القاطعة يا ذا الكرامة الظاهرة يا ذا العزة الدائمة يا ذا القوة المتينة يا ذا العظمة المنيعة سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا بديع السماوات يا جاعل الظلمات يا راحم العبرات يا مقيل العثرات يا ساتر العورات يا محيي الأموات يا منزل الآيات يا مضعف الحسنات يا محيي السيئات يا شديد النقمات سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا مصور يا مقدر يا مدبر يا مطهر يا منذر يا ميسر يا منذر يا ميسر يا مبشر يا منذر يا مقدم يا مؤخر سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا رب البيت الحرام يا رب الشهر الحرام يا رب البلد الحرام يا رب الركن والمقام يا رب المشعر الحرام يا رب المسجد الحرام يا رب الحل والحرام يا رب النور والظلام يا رب التحية والسلام يا رب القدرة في الأنام سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب
يا أحكم الحاكمين، يا أعدل العادلين، يا أصدق الصادقين، يا أطهر الطاهرين، يا أحسن الخالقين، يا أسرع الحاسبين، يا أسمع السامعين، يا أبصر الناظرين، يا أشفع الشافعين، يا أكرم الأكرمين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عماد من لا عماد له، يا سند من لا سند له، يا ذخر من لا ذخر له، يا حرز من لا حرز له، يا غياث من لا غياث له، يا فخر من لا فخر له، يا عز من لا عز له، يا معين من لا معين له، يا أنيس من لا أنيس له، يا أمان من لا أمان له. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، يا عاصم يا قائم يا دائم يا راحم يا سالم يا حاكم يا عالم يا قاسم يا قابض يا باسط. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عاصم من استعصم، يا راحم من استرحم، يا غافر من استغفر، يا ناصر من استنصر، يا حافظ من استحفظ، يا مكرم من استكرم، يا مرشد من استرشد، يا صريخ من استصرخ، يا معين من استعان، يا مغيث من استغاث. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا عزيزا لا يضام، يا لطيفا لا يرام، يا قيوما لا ينام، يا دائما لا يفوت، يا حيا لا يموت، يا ملك لا يزول، يا باقيا لا يفنى، يا عالم لا يجهل، يا صمد لا يطعم، يا قوي لا يضعف. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، يا أحد يا واحد يا شاهد يا ماجد يا حامد يا راشد يا باعث يا وارث يا ضار يا نافع. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا أعظم من كل عظيم،
يا أكرم من كل كريم، يا أرحم من كل رحيم، يا أعلم من كل عليم، يا أحكم من كل حكيم، يا أقدم من كل قديم، يا أكبر من كل كبير، يا ألطف من كل لطيف، يا أجل من كل جليل، يا أعز من كل عزيز، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغاوص الغاوص، خلصنا من النار يا رب. يا كريم السفح، يا أديم المان، يا كثير الخير، يا قديم الفضل، يا دائم اللطف، يا لطيف الصنع، يا منفس الكرب، يا كاشف الضر، يا مالك الملك، يا قاضي الحق، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من هو في عهده وفيه، يا من هو في وفائه قوي، يا من هو في قوته علي، يا من هو في علوه قريب، يا من هو في قربه لطيف، يا من هو في لطفه شريف، يا من هو في شرفه عزيز، يا من هو في عزه عظيم، يا من هو في عظمته مجيد، يا من هو في مجده حميد، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغاوص الغاوص، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك، يا كافي يا شافي، يا وافي يا معافي، يا هادي يا داعي، يا قاضي يا راضي، يا عالي يا باقي، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من كل شيء خاضع له، يا من كل شيء خاشع له، يا من كل شيء كائن له، يا من كل شيء موجود به، يا من كل شيء منيب إلي، يا من كل شيء خائف من، يا من كل شيء قائم به، يا من كل شيء صائر إلي، يا من كل شيء يسبح بحمده، يا من كل شيء هالك إلا وجهك، سبحانك يا لا إله إلا أنت، الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من لا مفر إلا إلي، يا من لا مفزع إلا إلي، يا من لا مقصد إلا إلي، يا من لا منجى منه إلا إلي، يا من لا يرغب إلا إلي، يا من لا حول ولا قوة إلا به، يا من لا يستعان إلا به، يا من لا يتذكل إلا إلي، يا من لا يرجى إلا هو،
يا من لا يعبد إلا هو سبحانك لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا خير المرغوبين يا خير المرغوبين يا خير المطلوبين يا خير المسؤولين يا خير المقصودين يا خير المذكورين يا خير المشكورين يا خير المحبوبين يا خير المدعوين يا خير المستأنسين سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا غافر يا ساتر يا قادر يا قاهر يا فاطر يا كثير يا جابر يا ذكير يا ناظر يا ناصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من خلق فسوى يا من قدر فهدى يا من يكشف البلوى يا من يسمع النجوى يا من ينقذ الغرقى يا من ينجي الهلكى يا من يشفي المرضى يا من أضحك وأبكى يا من أمات وأحيا يا من خلق الزوجين الذكر والأنثى سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من في البر والبحر سبيله يا من في الآفاق آياته يا من في الآيات برهانه يا من في الممات قدرته يا من في القبور عبرته يا من في القيامة ملكه يا من في الحساب هيبته يا من في الميزان قضاؤه يا من في الجنة ثوابه يا من في النار عقابه سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من إليه يهرب الخائفون يا من إليه يفزع المذنبون يا من إليه يقصد المنيبون يا من إليه يرغب الزاهدون يا من إليه يلجأ المتحيرون يا من به يستأنس المريدون يا من به يفتخر المحبون يا من في عفوه يطمع الخاطئون يا من إليه يسكن الموقنون
يا من عليه يتوكل المتوكلون سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب اللهم إني أسألك باسمك يا حبيب يا طبيب يا قريب يا رقيب يا حسيب يا مهيب يا مثيب يا مجيب يا خبير يا بصير سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا أقرب من كل قريب يا أحب من كل حبيب يا أبصر من كل بصير يا أخبر من كل خبير يا أشرف من كل شريف يا أرفع من كل رفيع يا أقوى من كل قوي يا أغنى من كل غني يا أجود من كل جواد يا أراف من كل رؤوف سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا غالبا غير مغلوب يا صانعا غير مصنوع يا خالقا غير مخلوق يا مالكا غير مملوك يا قاهرا غير مقهور يا رافعا غير مرفوع يا حافظا غير محفوظ يا ناصرا غير منصور يا شاهدا غير غائب يا قريبا غير بعيد سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا نور النور يا منور النور يا خالق النور يا مدبر النور يا مقدر النور يا نور كل نور يا نورا قبل كل نور يا نورا بعد كل نور يا نورا فوق كل نور يا نورا ليس كمثله نور سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب يا من عطاؤه شريف يا من فعله لطيف يا من لطفه مقيم يا من إحسانه قديم يا من قوله حق يا من وعده صدق يا من عفوه فضل يا من عذابه عدل يا من ذكره حلو
يا من فضله عميم. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا مسهل ويا مفصل، يا مبدل يا مذلل، يا منزل يا منول، يا مفضل يا مجزل، يا ممهل يا مجمل. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا من يرى ولا يرى، يا من يرى ولا يرى، يا من يخلق ولا يخلق، يا من يهدي ولا يهدى، يا من يحيي ولا يحيى، يا من يسأل ولا يسأل، يا من يطعم ولا يطعم، يا من يجير ولا يجار عليه، يا من يقضي ولا يقضى عليه، يا من يحكم ولا يحكم عليه، يا من لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا نعم الحسيب، يا نعم الطبيب، يا نعم الرقيب، يا نعم القريب، يا نعم المجيب، يا نعم الحبيب، يا نعم الكفيل، يا نعم الوكيل، يا نعم المولى، يا نعم النصير. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. يا سرور العارفين، يا من المحبين، يا أنيس المريدين، يا حبيب التوابين، يا رازق المقلين، يا رجاء المذنبين، يا قرة عين العابدين، يا منفس عن المكروبين، يا مفرج عن المغمومين، يا إله الأولين والآخرين. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث، خلصنا من النار يا رب. اللهم إني أسألك باسمك يا ربنا يا إلهنا يا سيدنا يا مولانا يا ناصرنا يا حافظنا يا دليلنا يا معيننا يا حبيبنا يا طبيبنا. سبحانك يا لا إله إلا أنت
الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا رب النبيين والأبرار، يا رب الصديقين والأخيار، يا رب الجنة والنار، يا رب الصغار والكبار، يا رب الحبوب والثمار، يا رب الأنهار والأشجار، يا رب الصحاري والقفار، يا رب الصحاري والقفار، يا رب البراري والبحار، يا رب الليل والنهار، يا رب الأعلان والأسرار. سبحانك يا لا إله إلا أنت الغوث الغوث خلصنا من النار يا رب. يا من نفذ في كل شيء أمره، يا من لحق بكل شيء علمه، يا من بلغت إلى كل شيء قدرته، يا من لا يحصي العباد نعما، يا من لا تبلغ الخلائق شكرا، يا من لا تدرك الأفهام جلالا، يا من لا تنال الأوهام كنها، يا